بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Voilà le repas تاعنا تاع اليوم. هذا c'est du riz مع les œufs bouillis. باش نحيها باش تشوفوها، نحي معدنوس باش تشوفوها. هنا j'ai fait une salade toute simple. هادو c'est des brochettes au poulet ودرت معاهم deux sauces. ما عليكم الا تتبعوا la vidéo pour voir comment que j'ai fait ce repas tout simple et très léger pour la reprise qui est un peu dure. Merci. Bon, وليت معكم باش نديرو هذاك le riz اللي في بالعظام ب les œufs ولا البيض. نحتاجو bien entendu du riz، le riz حسب افراد العائله. نحتاجو beaucoup de persil، نحتاجو بزاف المعدنوس persil، deux gousses d'ail وزوج حبات بيض. انا راح ندير pour 4 personnes. زوج حبات بيض نحطوهم des œufs durs، نحطوهم يطيبوا هكذا. الملح وفلفل الكحل bien sûr وشوية زبده. Voilà، بعد ما طاب le riz حطيته في الماء والملح. نتوما تحبوا تغلوه، تحبوا تفوروه، c'est comme vous voulez. درك نجيب مقلة نحط فيها شوية مارغرين ولا زبدة ولا نحطو هذه الاولى. نحطو المارغرين في المقله d'abord، ومن بعد نحطو عليها الثوم. الثوم درت زوج فصوص ثوم، deux gousses d'ail، نحطوهم مع le beurre باش يطلقوا هذيك البنه تاعهم. Voilà، الزبدة مع الثوم. Voilà، ça y a une bonne odeur qui se dégage. دركا نجيبو نحطو معدنوس. معدنوس قطعناه رقيق. Voilà، نقطعو المعدنوس هكا، حطيناه قطعناه رقيق ونحطوه ثاني. Voilà، نحطوه هكا. دركا نحطو عليه هذاك الروز، نحطوه هكا، نعاود ندخلوه مع المعدنوس والثوم و la margarine هادوك، ندخلوهم مليح، نحطوهم فوق النار، نرجعوهم فوق النار le temps يدخلوا هكذا bien برك، ماشي نطيب نزيدو نطيبوه parce que هو déjà وطايب وراح نزيدو نحطوه في le four juste برك ما يشرب هذوك les saveurs نتاع المقله. Bien sûr ذوقوا الملح الا كان juste ce que vous voulez، كيما نقولوا دائما يبقى حسب الذوق. ونحطوا شوية فلفل الكحل. Voilà، درك وليت معاكم بعد ما درنا le riz هذاك في المقله وطابوا لنا الحبات نتاع البيض، نقسموهم en deux. وعندي هنا شوية fromage râpé وشوية bien sûr نحطو un peu de margarine من الفوق. Bon، نبداو على بركة الله، بسم الله. نحطو le riz d'abord هو الاول. Le moule درت له الزبده، دهنته بالزبده. Excusez-moi la voix, والله j'ai repris la chaîne juste pour oublier un petit peu, quoi qu'on peut pas oublier, perdre un frère c'est très douloureux. بصح واش راح ندير، لازمني نستمر. هو مات، ربي يرحمه، ربي يرحمه ويوسع عليه. قولوا معايا امين ودعيوا له خوتي بالرحمة والمغفره. واش نقول، لازمني هكا لازمني نشغل روحي، autrement على بالك نقعدو في كوانا ونبقاو نخمو عليه ونبقاو نبكي ونبقاو واش نقول. ربي يصبرني، قلبي راهو دم وعيني ما تنشفش ربي يرحمك اخويا العزيز. المهم ديروا le riz هكا، نديروا هاد le petit trou هذا والله à contre-cœur، بصح واش هي لازم je m'occupe. بعد نحطو نص حبه تاع البيض، نحطوها au milieu. Voilà، استغفر الله. نحطو من فوق شوية زبده، شوية هكا او فيه déjà، il faut mettre juste un petit peu برك باش ما يبقاش شايح. Voilà، شوية من هكا. بعد on va mettre un peu de fromage، on va saupoudrer le fromage منا هكا، كتغطيو l'œuf باش يبقى هكا باين هو تاني صفر. Et on va le remettre au four. دركا هاد les moules هادو بعد ما توجدوهم نحطوهم نرجعوهم في le four juste le temps يذوب ال fromage برك، ما تخليوهش يطول. Voilà، راح ناكومبانيو هذاك le riz مع des brochettes تاع le poulet، blanc de poulet. رحيت هنايا انا le blanc de poulet، حطيت معاه شوية بصل، زوج سنينات ثوم، رحيتهم مع بعضهم الكل، ومن بعد زدت هنا. فلفل كحل وملح، راح نزيد حبه تاع بيض. وباش نلمو هاد le hachis تاع le poulet رايحة نرابي du pain rassis، voilà، pour faire une chapelure، نلموه ب la chapelure. نرحي انا الخبز نتاعي plutôt نرابيه parce que ما عنديش فما نرحيه، واللي ما عندوش بما يرحي، voilà، هذه elle peut servir. خلطو مليح مع الحبة تاع البيض. نقول لكم ملي تحبوا تديروا في الروبو ديروا كلش مع بعضه، رحيو le poulet، البصل، الثوم، وزيدوا حطوا الحبة تاع البيض معاه باش يدخلوا مليح. Voilà، دوكا نزيدوا la chapelure. قلنا حتى نشوفوها تتلم، نخدموها هكا ب la cuillère au début ومن بعد نخدمو باليد باش نلموها. كي تحتاج la chapelure زيدوا لها. Voilà، نكمل انا نخدم le hachis هذا تاعي ونرجع معاكم ان شاء الله. Voilà، بعد ما خلطت le poulet هذاك، دركا واش راح ندير؟ نحكم نجيب des brochettes، نحط، راح نديرهم farcies، راح ندير كامونبير وهذا طرف gruyère ولا enfin واش عندكم comme fromage اللي سما هكا يدخل في les brochettes. نحكمو on va enrober هاد le fromage ونديرو des brochettes qu'on va faire griller. نزيدو شوية، voilà، on va faire قلنا des brochettes. دخلوهم، خدموهم مليح باش يتغطى premièrement le fromage، ما يتحرق لكمش في la plaque. Voilà، نزيد ندير un deuxième. قلنا نحطو un fromage ولا نتوما de toute façon انا عندي هادو، درت هادو، وانتم عندكم un fromage، un autre fromage واحد برك ديروه، ما عندكمش ما ديروش، ديروا la brochette uniquement بال poulet. انا j'ai voulu rajouter هاد le fromage. Bon، قلنا نغطيوه مليح، نخليوش الفروماج يبان باش من بعد يبقى لنا لداخل fondant وما يتحرقش. نجيبو une plaque نحطو فيها شوية زبدة ونحمرو هاد les brochettes. نكمل انا mes brochettes ونرجع ان شاء الله معكم. Voilà، قلنا une plaque نحطو فيها شوية زبدة باش نحمرو هاد les brochettes نتاعنا. Voilà، نقلبوهم de temps à autre pour les griller de tous les côtés. دركا on va accompagner les brochettes تاعنا هادوك avec une sauce moutarde. نحطو la crème fraîche، هي de préférence liquide. Voilà، de préférence حطوها liquide. نحطو معاها la moutarde هاك. La moutarde تحطو، ما تخافوش منها، elle est bonne la moutarde، elle remplace même le sel. نزيدو معاها شوية قارص، voilà، quelques gouttes de citron، quelques gouttes برك هكا، ونحطوهم sur le feu. Voilà، طيبنا la moutarde مع la crème fraîche. حطوا لها شوية فلفل كحل، الملح ما تحطوش، juste un peu، une pincée de poivre. Voilà, nous avons fini avec notre repas d'aujourd'hui. Je l'ai repris, والله durement, comme je vous l'ai dit, الله يرحمه ويوسع عليه. Je pensais pouvoir réussir, بصح vous voyez bien que je suis émue. Par la même occasion, je remercie tous ceux qui ont compati à notre douleur, qui nous ont présenté leurs condoléances, qui nous ont soutenus dans cette cruelle épreuve. ما نتمناها لحتى الواحد. La souffrance ما نتمناها لحتى الواحد. La mort c'est قدر الله ما شاء فعل. Mais la souffrance elle est dure. Elle est dure pour le malade et pour ses proches. نتمنى لكم شهية طيبة. Voilà, j'ai découpé هذاك la brochette ou le fromage à l'intérieur. قلت لكم j'ai fait deux sauces، هذه حارة وهذه c'est la même sauce، c'est la même sauce seulement هذيك زدت لها شوية درسه parce que كاينين اللي يحبوا ياكلوا الحار. هاد plutôt la sauce moutarde زيدوا لها واش حبيتو، زيدوا لها ال citron، زيدوا لها، المهم la base عطيتها لكم وانتوما vous rajoutez ce que vous voulez. نتمنى لكم شهية طيبه، مع السلامه، الى الملتقى ان شاء الله.